السلام عليكم. في هذا ليكزومبل هذا ان شاء الله نحاولوا نتعرفوا على واحد اللاyout جديد اللي هو جريد باغ لاyout. هذا الجريد باغ لاyout يعني المميزات ديالو يعني هو تقريبا آه، بحال الجريد لاyout، مي وفيه واحد الخاصيه كتميزو على الجريد لاyout. باغ اكزومبل هاد الخاصيه الاولى ديال انه نقد يعني يكون لي سيلول ماشي كاملين نفس القياس. يعني الجريد لاyout راه ما يمكنش لي سيلول كاملين غيكونوا عندهم نفس القياس. هنا كما كتشوفوا عندنا دي كومبوزون، وكل كومبوزون عنده طاي خاصه به. بيان سور في نص لا لين راه ما يكونش عندهم الفرونمون، ما تكونش او نيفو ديال شحال العرض، غتكون او نيفو باغ اكزومبل ديال السمك ديال البوطون. تكون في الارتفاع ديال هذا، ومي ما يمكنلاش تكون في العرض. يمكنش يكون ان هذا فلاك هاد لا كولون العرض ديالو قل من هاد لا كولون، هاد الكولون العرض ديالو قل من هاد لا كولون هذا. يعني بيان سور هكا غيكونوا نفس العرض، هنا نفس العرض، مي او نيفو شحال في السمك ديال الكومبوزون قد يكون كل واحد يكون عنده السمك ديالو. مي هنا واحد الخاصيه واحده اخرى، يعني نقد انا ندي كومبوزون سور دو سيلول، ولا ندير كومبوزون sur trois cellules، يعني sur trois colonnes نقدر ندير كومبوزون ولا دو كولون. دونك الميزات ديالو الاساسيه انه مكاينش يعني هو سو فورم ديال جريد كيبقى على فان، مي نقد نديفيني لي كومبوزون بلا طاي اللي حنا بغينا، يعني ماشي لابد يكونوا كاملين عندهم نفس لا طاي. الحاجه الثانيه هي انه كاينه ممكن فيزيوني باغ اكزومبل لي كولون باش انني ندير كومبوزون سور دو كولون بحال الحاله ديال هاد بوطون فايل. دونك غنحاولوا نشوفوا شي هاد ليكزومبل هذا نحاولوا نديفلوبيوه اونصومبل باش نتعرفوا على كيفاش نقدو ياش نديكلاغيو هاد الجريد باغ لي اوت، وشنو هي الطريقه باش نقدروا نخدموا به. دونك هو بحال الجريد لي اوت، مي في لي ديمونسيون عندنا لا مان باش اننا نتحكموا في القياسات، ماشي بحال الجريد لي اوت ما يمكنناش نتحكموا في القياسات. الحاجه الثانيه ممكن فيزيوني لي كولون اللي كتكون مهمه. نحاولوا نتوكلوا على الله ونبداو ليكزارسيس ديالنا. هنا غنديرو كونستركتور، غنكريي اول حاجه جي فريم ديالنا، جي فريم اف فريم ايكال نيو جي فريم. غنعطيها التيتر ديالها هي compétence center point ma، اي غنحاول ندير هنا فريم بوان سيت فيزيبل نديرو ترو بحال هكا، ونديرو فريم بوان سيت سايز ونحدد لا طاي ديال الفنتر ديالي 500. دونك هنا نديرو لا طاي 500. اي دونك ممكن اننا نريكوبيريو الكونتينور اللي اسوسيي الفنتر ديالنا. نقدروا نديرو باغ اكزومبل كونتينر باغ اكزومبل هكا ايكال اف ايكال فريم بوان جيت كونتنت بين. غنكرييو دابا الجيد لاي اوت ديالنا، غنكرييو اللاي اوت ديالنا، غنديرو جيد لاي اوت، جيد باغ لاي اوت. غنديرو جيد باغ لاي اوت، هيا جيد باغ لاي اوت. هذا كرييو اللاي اوت ديالنا ايكال نيو جيد باغ لاي اوت. دونك الجيد باغ لاي اوت هو اللاي اوت ديالنا، مي كنحتاجو يكون عندنا واحد الحاجه سميتها لي كونترانت. شنو هما لي كونترانت اللي يحترم هاد الجريد باغ لاي اوت؟ ولي كونترانت يعني نقدروا نقولوا هو ملي كنقولوا باغ اكزومبل السمك ديال هاد لا لين هذا، ملي كنقولوا فيزيون هنايا، ملي كنقولوا باغ اكزومبل لومبلاسمون ديال كل اليمون هنايا، هادو هما لي كونترانت اللي غنحترموا. هاد لي كونترانت هما اوبجي سيباري على جريد باغ لاyout. هو اوبجي واحد اخر سميتو جريد باغ كونترانت، هو اللي كنديفينيو فيه لي كونترانت ديال اللاyout ديالنا. دونك غنقول له جريد باغ لاyout كونترانت هكا ايكال نيو جريد باغ لاyout نيو جريد باغ كونترانت حنا كريناه. دونك هنا نقدروا نديرو الكونتينر ديالنا
كونتينر ديالنا بوان سيت layout ونعطيوه اون بارامتر الباك layout ديالنا. دونك دابا اسوسينا الباك جريد باك layout من الكونتينر ديالنا بمعنى البانو اللي ماسوسي للفينيتر ديالنا. دونك هنا غنحاولوا اننا درنا سيت layout، غنحاولوا اننا شكون هو عندنا الكونترانت عندنا هو باج هذا جريد لا هو باج كونترانت. هذا باج كونترانت غنقول له دابا الطريقه كيفاش نعمرو الطريقه. انا بغيت هنايا يكون عندنا جريد باج كونترانت. دابا بحال اللي غنقول له هاد لي كومبوزون اللي نحطهم دابا غنقول له حطهم لي جريد باج كونسترانت جريد باج لا باج كونترانت بوين شنو غنديرو عندنا اوريزونتال. نشوفو جريد باج نشوفو باج كونترانت سميتو لوبجي ديالنا سميتو باج كونترانت ولا كلاس سميتها جريد باج كونترانت. دونك هنا جريد باج كونترانت بوين ونقول له اوريزونتال. هاد اوريزونتال اش كتعني؟ انني دابا بغيت نبدا بهاد لي دو بوطون بحال اللي غنقول له هاد جوج ديال لي كومبوزون اللي نعطيك دابا حطهم لي اوريزونتال بمعنى واحد حدا واحد، يعني بوطون 1 وبوطون 2. هذا هو المعنى دابا ديال هاد اوريزونتال. مي خصني نافيكتيها من الجريد باك كونترانت ديالي بمعنى نقول له باك كونترانت هكا بوين ونقول له فيل ونقول له ايغال بمعنى قلنا له يعني الطريقه ديال الرومبليساج غتكون هي اوريزونتال. يعني هذه كتعلق بلا لين الاول. دابا قلنا له اوريزونتال بمعنى الكومبوزون الاول غيكون هو الاول اللي عندي، الثاني غيجي معاه في نفس لا لين. هذا هو المعنى ديال هذه اوريزونتال. غنحاولوا دابا نديرو باك كونترانت ديالنا ونحددوا لومبلاسمون ديال اول اليمون. لومبلاسمون هما اكس و ايغريك، مي هاد المره اكس و ايغريك هي اكس باغ اكزومبل هذا البوطون 1 فين كاين في لا كولون نيميرو 0 وفي لا لين نيميرو 0. دونك اكس راه هي ياش اكس راه هي لا كولون نيميرو 0 لا كولون نيميرو 0 ياش. وهنا هادي اكس ديالها هي كولون نيميرو 0 وهادي اكس ديالها هي كولون نيميرو 1. دونك هادي اكس ديالها 0 ماشي لي كوردون اكس ماشي لي كوردوني هما 100 بيكسل ولا اكس هنا هو النيميرو د لا كولون اكس لا كولون و ايغريك هما لي لين. بمعنى لا قلت له ايغريك 0 كنهضر على لا لين الاول، لا قلت له ايغريك 1 كنهضر على لا لين الثاني، لا قلت له ايغريك 3 كنهضر على لا لين الثالث. اسمعني 0 الاول 1 2 لا قلت له ايغريك 2 كنهضر على لا لين الثالث. اما اكس 0 هو هاد لا كولون هذا الاول، اكس 1 هو هاد لا كولون الثاني. دونك نشوفوا دابا هاد البوطون 1 فين غيكون في ايغريك 0 في لا لين نيميرو 0 في لا كولون نيميرو 0، يعني في اكس 0 ايغريك 0. ندوزو هنا ونديرو هكا بوين ونقول له جريد اكس ايغال ا 0. نديرو بنفس الطريقه باك كونترانت بوين جريد ايغريك ايغال ا 0. دونك حطينا دابا الكومبوزون الاول وغنقولوا غنحاولوا نحطوا هذا في الكونتينر ديالنا. غنقول له كونتينر بوين اد ونقولوا له نيو بوطون حيت مازال ما كاين البوطون ديالنا باش ما نطرقوش لا كرياسيون. نديرو نيو جي بوطون هنا مباشره ونكتبوا فيه بوطون 1 هكا ونديرو لي كونترانت اللي يحتاجو. لي كونترانت هما شكون؟ هما با كونترانت بحال اللي قلنا له اجوتي لي هذا بهاد لي كونترانت هادو. دونك هادو هما لي كونترانت اللي يحتاج، يعني غيحط اوريزونتال دابا وغيحط فين في لا كولون نيميرو 0 اف لا لين لا كولون نيميرو 0 اللي هو لا كولون نيميرو 1 و لا لين نيميرو 0 اللي هو لا لين نيميرو 1 حيت كنبداو بزيرو. دونك غنحاولو نيكزيكوتيو كارمون نشوفو هادي شنو عطينا. نمشي هكا كنترول سي نمشي نديرو هنا نيو هكا لا نيو كنترول في بوان في اكزيكوت. درنا سيت فيزيبل درنا
دونك عطاني بوطون واحد لحد الان ما بانليش شنو البوطون واحد، عادي بان لي بلا ديمونسيون ديالو عاديه. دونك مازال ما عرفنا الاخرين فين كاينين باش نقدروا نحكموا واش راه نضم بطريقه صحيحه. ملي غندوزو البوطون الثاني غتكون اوضح. دابا غنديروا له باك كونترانت بوين باش نديروا البوطون الثاني شحال غتكون اكس ديالو، غتكون اكس ديالو واحد. غريد اكس ايكال ا 1 غيكون في نفس لا لين مع الاول. دونك باك كونترانت بوين غريد y ايكال ا 0. دونك في نفس لا لين مع الاول. وغنحاولوا دابا ناجوتيو هذا البوطون ديالنا، بمعنى غنديروا 10 ولا كونتينر ديالنا كونتينر هكا بوين اد، ونديروا هنا نيو جي بوطون مكتوبه فيه بوطون 2. دونك هنا نديروا بوطون 2 وغنديروا فيرغول الكونترانت اللي احترم هي باك كونترانت. دونك هنا نديرها كونترول بوين فيرغول، نيكزيكوتيو ونشوفوا شنو عطيني. دونك هو عطاني الثاني حداه، حيت هنا قلنا له في الاول اوريزونتال. اي خاصيه كنطبقوها راها كتبقى بريز اون كونسيديراسيون طونكو مازال ما شونجيناهاش. يعني واخا هو ملي داز لهذا راه شنو دار، راه مازال خدام اوريزونتال. علاش؟ لان مازال ما شونجينا لا فالور ديالها مازال اوريزونتال. دونك غندوزو لا لين اللي موراها، دونك هنا الشونجمون غتكون عندنا بعدا في لي كونترانت غتكون جي بي سي بوين غريد اكس كيساوي دابا واحد، لان لا كولون غريد اكس كيساوي زيرو لان حنا في لا كولون نيميرو الاول. بنفس الطريقه عاوتاني بوين غريد y كتساوي واحد بوين فيرغول. دونك دابا دزنا للثاني غنقول له كونتينر بوين اد نيو جي بوطون هكا، ونعطيوه هنايا بوطون 3 هكا. اي ابخي غنديرو هنا شنو هي الكونترانت، هي باك كونترانت بوين فيرغول على نحاولو نيكزيكوتيو ونشوفو الريزولطا هكا. دونك هما جاوني، مي لحد الان كيفاش جاوني؟ جاتني الارتفاع بيان سور لي كولون غيكونوا نفس القياس، ما يمكنش ان هذا نقول له ان هاد لا كولون يكون العرض ديال هذا قل من هذا، غيكون نفس القياس. مي الارتفاع ديالو نقدر نتحكم فيه عن طريق نمشي هنا ونديرو قبل ما ناجوتي بوطون 3 غنقول له ها هي لاطا اللي تخدم بها، ها هو الارتفاع اللي تخدم به. دونك الارتفاع عنده علاقه مع y. دونك هنا بوين اي ياش بادي بمعنى y شحال غيكون، هذا هو الارتفاع. دونك اي بادي كتساوي لا خديت له باغ اكزومبل 40 غيكون الارتفاع ديالو 40 بيكسل ديال بوطون 3. نيكزيكوتيو نشوفو. دونك هو عطانا هذا الارتفاع ديالو. يعني ممكن تحكموا بهاد وهاد البروبريتي دابا غتبقى ديما بريز اون كونسيديراسيون طونكو مازال ما بدلناها، حدنا مازال ما بدلنا الرولور ديالها غيبقى خدام ب 40. اي ابخي غنحاولو نحطو البوطون دابا الرابع غنقولو نفس الحاجه، نديرو هكا كوبي كولي كونترول في. دونك هنايا نقول له غريد اكس ديالو غتكون لا كولون نيميرو 1، غريد y لا كولون نيميرو 1، غريد اكس هادي ايكال 1 لا كولون نيميرو 1 اي لا كولون نيميرو 1 اي لا لين نيميرو 1. دونك بقات لنا غير ناجوتيو ياش البوطون ديالنا. غنقول له كونتينر بوين اد نيو ياش جي بوطون هكا، وندير له هنا بوطون هنا نديرو دونك هنا فوق نديرو موراها في الباك نديرو باك كونترانت ديالنا. دونك هنا قددنا السميه ديال البوطون ونحدو شكون هما لي كونترانت اللي يحترم، نحاولو نتيستيو هكا. دونك هو جانا هاد البوطون هذا ندوزو
l'exemple اللي موراها. دونك غندوزو دابا البوطون لا لين الثالث غتكون عندو هكا نفس الحاجه، اكس غتكون 0 اي y 0 هكا، اكس غتكون 0 اي y غتكون جوج لان لا لين الثالث. دونك هنا غنقولوا له نحدو له نقول له انه غيكون هذا سور 2، هاد ليليمون اللي غنحطو غنقول له غياخد 2 كولون، بحال غنقول له بدا ابارتي من لا كولون نيميرو 0 غياخد 2 كولون عن طريق هاد البروبريتي اللي هي باغ كونترانت هكا بوين، ونديرو له غريد 8 ونعطيوه ايغال ونعطيوه لا فالور اللي بغينا اللي هي جوج، يعني بغينا هاد ليليمون هذا ياخد 2 كولون، بحال اللي غيكون فيزيون ديال 2 كولون فهاد ليليمون اللي غنحطو دابا. دونك هنا موراها غنقول له كونتينر بوين اد نيو جي بوطون ونديروه بوطون هنا، نعطيو له التيكت ديالو بوطون 5 ونديرو نحدو هنا الكونترانت ديالنا. دونك هنا نديرو هكا نحطو الكونترانت. دونك هي كتكون باغمي لي لياوت اللي كنخدموهم بزاف، نحاولو نكزيكوتيو ونشوفو الريزولتا. دونك هو عطانا هاد ليليمون ديالنا فيزيوني سور 2 كولون. بيان سور ممكن في اي لحظه نبدلو لا طاي ديال لا بغيناش هذا يكون بنفس لي طاي، يسوفي اننا نديرو ياش ايبادي هنا كونت هاد ليليمون ديالنا ياش باك كونترانت بوين ايبادي نديرو له ايغال 60 ولا شي حاجه، وهكا غنكونو خدمنا الجريد باغ لياوت اللي هو لياوت هو مهم في لورغانيزاسيون. بيان سور اللي عنده شي اسئله يقدر يطرحها علينا في لي كومونتور ديالنا، مرحبا بالاسئله ديالكم والتفاعل ديالكم. كنتمنى يكون هذا الشرح واضح، والسلام عليكم.